هذا هو ليكزارسيس 8 ديال هاد لا سيري دي زيكزارسيس ديال الالغوريثميك. فهاد ليكزارسيس غادي نحاول نكتبوا واحد الالغوريثم اللي كيدير ليشونج ديال لي فالور ديال دو فاريابل. مثلا لوتيليزاتور غيدخل لا فالور الاولى في فاريابل ا ومن بعد غيدخل لا فالور الثانيه في فاريابل بي. الالغوريثم شنو غادي يدير؟ غادي يدير ليشونج ديال لي دو فالور، يعني لا فالور اللي كانت في ا غادي تمشي ل بي ولا فالور اللي كانت في بي غادي تمشي ل ا، وفي الاخير غادي افيشي لو ريزولطا. الوغ فهاد لا فيديو غادي يكون عندنا جوج ديال لي زونطري اللي هما ا و بي، وفي لا سورتي غادي يكون نيت عندنا ا و بي. باش نفهموا اكثر هاد ليكزارسيس غادي نحاولوا نعرفوا شكون هما لي دوني. كما قلنا ان لي دوني هما لي فالور ديال لي دو فاريابل ا و بي، و لا سورتي هي اوسي لي فالور ديال لي دو فاريابل ا و بي. هنا ناخذ واحد ليكزامبل. اون سيبوز كو لوتيليزاتور دخل لا فالور 3 يدخل لا فالور 6 في الالغوريثم. الالغوريثم شنو غادي يدير؟ غادي يعتبر ان لا فالور دو 3 هي لا فالور ديال ا ولا فالور سي هي لا فالور ديال بي، ومن بعد غادي يدير ليشونج وغادي يعطي لا لا فالور 6 وغادي يعطي لبي لا فالور 3. هاد ليكزارسيس باش نحلوه غادي نحاولوا نفكروا بطريقه اخرى. اون سيبوز كو عندنا جوج ديال الكيسان، الكاس ا والكاس بي. الكاس ا فيه العصير ديال الليمون والكاس بي فيه العصير ديال الفريز. اللي بغينا نديرو هو الليمون اللي كاين في الكاس ا يمشي للكاس بي، والفريز اللي كاين في الكاس بي يمشي للكاس ا. هاد البروبليم باش نحلوه الطريقه سهله. الطريقه هو نزيدو واحد الكاس اخر اللي غادي نسموه الكاس سي. من بعد في ليطاب 2 اشنو غادي نديرو؟ غادي ناخذ المحتوى ديال ا وندوه لسي. في ليطاب 3 المحتوى ديال بي غادي يمشي لا، اخيرا في ليطاب الاخيره المحتوى ديال سي غادي يمشي لبي. الطريقه اللي شفنا باستعمال الكيسان غنديروها بطريقه اخرى، ولكن هذه المره باستعمال لي فاريابل. الوغ الالغوريثم ديالنا غادي نبداو دائما بالكلمه ديال الغو ريتم. في هذه الحاله غادي نسموه الالغوريثم ايشونج. ليطاب الثانيه غادي نحاولوا نديروا لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل. لي فاريابل غنديروا نفس الشيء بالنسبه اللي شفنا في الكيسان. دونك كانوا عندنا ثلاثه ديال الكيسان، كان عندنا الكاس ا الكاس بي والكاس سي. هنا غادي يكون عندنا 3 ديال لي فاريابل، لا فاريابل ا لا فاريابل بي اي لا فاريابل سي. دونك لو تيب غادي ناخذوا type entier. D'abord غندوزو البلوك ديبي اي فان. اول حاجه غنطلب من لوتيليزاتور يدخل لا فالور تري لا فالور دو ا. طلب من لوتيليزاتور يدخل لا فالور دو ا. غادي ريكوبيري لا فالور دو ا en utilisant lire l'étape الثالثة. غنطلب من لوتيليزاتور دو نوفو انه يدخل ليها لا فالور تري لا فالور دو بي. نفس الشيء غندير لير بي لا فالور اللي دخل لوتيليزاتور. فوالا هادي هي. دونك درت انا دابا ليطاب الاولى انني ريكوبيريت لي فالور اللي سيزا لوتيليزاتور بور ا اي بي. ليطاب الثانيه غنديرو نفس الشيء اللي شفنا في الكيسان. غادي نحاول نستعملو سي كواحد الفاريابل اللي هو انترميديير، يعني واحد الفاريابل اللي هو وسيط بين ا و بي. دون ان بروميير طون غنمشيو لا فاريابل سي وغادي نديرو فيه المحتوى ديال الفاريابل. حتى لدابا ستوكيت لا فالور ديال ا فواحد الفاريابل اخر سي. ممكن دابا انني نبدل لا فالور دو ا. دونك لا فالور دو ا غندير فيها لا فالور ديال بي. ليطاب الاخيره لا فالور ديال بي الا جيت درت فيها ا اشنو غادي يطرا؟ ديجا تبدلت لا فالور ديالها. لا فالور ديال هي لا فالور ديال بي، يعني الا جيت درت لبي عطيتها راه عطيت نيت لا فالور ديال بي القديمه. هنا غادي تشوفوا الاهميه ديال داك الفاريابل سي. دابا الا درت سي غادي نكون دوزت لبي القيمه القديمه ديال اللي اصلا ستوكيناها في السي. نفس ليكزامبل اللي شفنا باستعمال كيسان. الوغ غادي تبقى لنا اخر حاجه هي لافيشاج. غادي نافيشي لي نوفيل فالور ديال ا اي ديال بي. غنبدا بلا نوفيل فالور ديال la nouvelle valeur de A est نفس الشيء بالنسبة لإكس الثانية. نديرو la nouvelle valeur de B est B.
حتى لدابا دونك هنا غادي نكون ساليت الالغوريثم ديالي. دونك الالغوريثم كيتكون في لا ديكلاراسيون درت 3 ديال لي فاريابل ا او بي اللي غادي يدخلهم ليوتيليزاتور، والفاريابل سي اللي هو انترميديير بحال داك الكاس ديال اللي شفنا تو تالور اللي سميناه سي. من بعد نطلب من ليوتيليزاتور يدخل لا فالور ديال ا، من بعد يدخل لا فالور ديال بي، اون سيبوز كو دخل لا فالور هنا 6 وهنا دخل لا فالور 3. هنا شنو غادي ندير؟ راني نحتاج للسي باش نحط فيه مؤقتا النتيجه ديال ا. مثلا هنا قلنا ان لا فالور ديال ا هي 6، الوغ لا فالور ديال سي ابري هاد لوبيراسيون غتولي هي 6. من بعد مشيت لا حطيت ليه لا فالور ديال بي، قلنا ان لا فالور ديال بي 3، الوغ لا نوفيل فالور ديال ا غتولي هي 3. ابري فاش مشيت لبي عديتو القيمه ديال سي اللي قلنا هي القيمه القديمه ديال ا اللي هي 6، وبالتالي غادي نكون بدلت لا فالور ديال ا وبدلت لا فالور ديال بي. الوغ ديك لا فالور يدخلها لوتيليزاتور هنا في هاد لانين بالنسبه ل A غادي تولي هي القيمه ديال بي هنايا. هاد لا فالور اللي دخل بي هنا في هاد لانين غادي تولي هي القيمه ديال ا في هاد لانين.